سلام، مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. La vidéo تاع اليوم كيما قريتم le titre، احنا ماشي نعملو فيها جزئين. عندنا الجزء الاول نعمل لكم les achats ديالي ونهضر لكم على واحد deux produits. كنت deuxième partie، c'est les deux produits تستيتهم وقلت لكم بلي خلوا لي غير شوية تاع الوقت ونقول لكم الا عجبوني ولا لا. OK، دروك قبل ما نبداو في la vidéo ما تنساوش، خاطر شفت بزاف اللي راهم يتبعوني، مرحبا ب les nouveaux، ب les nouvelles en fait، mais شفتكم بلي ما راكمش ابونيوني، alors واش راكم تستناو؟ Please ما تخافوش، normal، c'est simple، cliquez هذيك abonner وتشوفوني à chaque fois كي نحط لكم nouvelle vidéo. وما تنساوش تابونيو les deux pages Insta ديالي، عندي وحده personnelle وحده تاع le travail، donc بارطاجيه معكم ان شاء الله في les nouvelles، في les vidéos ان شاء الله الماجيين. وما تنساوش j'aime et commentaire، هادو موالفين بهم. ايا ودروك نشوفوا le premier produit. Alors عملت quelques achats، عملتهم خفاف ظراف. شوفوا، au fur et à mesure نقعد نعمل des achats، نقعد بارطاجيهم معكم، soit vlog soit نعمل لكم فيديو. هذا نتوما نقولوا لي في les commentaires، vous préférez هيدا vlog مخلطه ولا des vidéos تمتم ورينا اسم شريت. Voilà، alors je commence. Le premier produit هذا تاع Fair and Look، normalement تاع الو هذا des produits قدام قدام قدام، mais هذا اللي خلعني كي قريت les commentaires. Bon، هنا نعمل لك بلا vitamine C وانا، oh pardon، هنا نعمل لكم بلا vitamine C، وانا كان خصني un produit فيه la vitamine C، vu que كي برونزيت البنات قاعد تعمل لي des taches blancs في ال noir. صار لكم واش هذاك اللي يكون عنده البرص، بصح ما عنديش البرص، parce que هدرت مع un médecin، قالت لي non، قالت لي زعما هذا يجي ال bronzage، قالت لي hydrater la peau très très bien وخليها تاكليرسا بوحدها. Donc هنا حبيت نعاونها ب une crème à la base la vitamine C. وهنا كي قريت لي كي اسمهم les ingrédients، franchement جاوني واو. Imaginez، جاوني على ما حسيت بدي quand même un produit اللي راهم quand même ماشي كوما داري هاد les produits يجيو برخصون. هاد تجي هيدا صغيرة، ما تجيش كبيرة بزاف، بصح معليش، انا هيدا جاتني غاية باش نتستيها ونقول لكم. عندها هاد le petit هاد العفسة هيدا. Voilà، donc هذا c'est le premier produit وهذا c'est le deuxième produit. هذا c'est الملح تاع الحمام. انا اخترت انا نوتيليزي ال baignoire beaucoup plus في الشتاء، donc راني نوجد للشتاء، mais aussi راني حابة نعمل nettoyage تاع رجليا وتاع يديا، parce que راني حابة كيفاش نقول لكم، حابة نتحاول على كامل le corps تاعي، ماشي الناس غير تشوف الوجه. En plus ماشي pour les gens، والله c'est pour moi، j'adore نتهلا في راسي وحبيت نعمل صوالح راسي انا. Donc شريت هذا très bon prix البنات. شوفوا، c'est en verre، زاج، شتكم الزاج، وعنده هاد العفسة شحال شابه. Regardez، واو، c'est beau non؟ لوح زاج، genre ماشي بلاستيك. Imaginez، كان هاد الملح وفي التالي بشحال؟ 15 mille. Franchement بورخصون. شو هو ريحته ماشي حتى تما العسل عباكم تقهم، وماشي حتى تما عجبتني، mais le prix، oh my gosh، grave علامة. وكان خصني هيدا باش قلت لكم نعمل يديا ورجليا، parce que حابة نتهلا فيهم، mais خصني نشري كامل les ingrédients. Donc plus tard دوك نعمل une liste ونعمل لكم فيديو كيفاش تهلاو في يديكم، فيديو كيفاش تهلاو في رجليكم، ونسيي نصيب لكم كامل les produits اللي انا حابتهم. وإلا ما صبتش دوك نعمل لكم كيفاش نقول لكم في بلايصهم، بصح bon prix، parce que عارفه بلي رحنا في ازمة. شوفوا لي le troisième produit، قولوا لي est-ce que il est mignon ou non، parce que انا je trouve super mignon. شوفوا قدام يدي، so cute. Alors البنات، كيفاش خممت؟ هذا الاجر تاع ال cosmétique ديالي، parce que انا بزاف راني مربوله في ال cosmétique وما صبت حتى حاجة تقبض لي صوالحي، والاخرين هذوك اللي يجوا شابين تاع ال cosmétique يجوا غاليين بزاف، genre 1000 et quelques، trop. هادي صبتها 15 mille. شوف، ها هو دا le prix، حسب ما كانش ها هو le prix. Alors هنا استعمل خواتم، هنا نعمل les bracelets و كيسمو les bracelets مع السناسل. ما عنديش، عندي سنسله وحده طويلة خاطر ما نلبسهمش انا، مكتبش عليكم. وهنا نعمل السوايع، عندي زوج، بصح راني حابة وحده كامل ما نحبش نعملها، والزوجة صح نخليها ونشري واحدة اخرى. Donc نحلوه لكم ونوريكم كشي يجي ماجي. اي والله يحفظكم، ما تقولوليش باللي ماشي mignon. شو cute، انا راه عجبني على بالكم والله، خيطي شغل commode صغيره. واو، شفتوا علامة صغير، هذا اللي تتسلكني franchement. والله خيتي كي شبيبه. يا غير هذه اللي تسلكني، كبيرة كبيرة ماشي صغيره، ما تحقروهاش بالعين. بالك الفيديو ماش باين لكم بلي كبيرة، mais elle est grande. شوفوا يا سما هذه قلت نعملها لكم ال cosmétique parce que vraiment كنت محتاجه حاجة تطم لي ال cosmétique. دوك نوريها لكم كي نعمرها. Alors زدت شريت، كنت وريت لكم، مانيش عارفه لو وريت لكم ولا، mais شريت هاد les ceintures، صبتهم très très bon prix البنات. شوفوا شحال جايين شيك، هذا في الباج وهذا في ال noir. وانا اسما نحب كي يكون هذا doré، خاطر انا خاطيني، ما كتبش عليكم، خاطيني l'argent والو، ما نحبش نلبسو، نحب نلبس غير doré. هذا كي صبتهم doré j'ai profité. شو راكم تشوفوا هاد la couleur هي نفسها هذيك، شغل غير ال doré يعطيها une mauvaise couleur، mais هادي هي la couleur تاعها نيشان في la vidéo، بزاف شابه. ومع الباج على بالكم شحال تجي شابه، toujours شابه، même من noir شباب، ال doré في ال noir علامة. شو شابين. شريت هادو. شوفوا انا خاطيني la marque، والله زعما ما نكذبش عليكم، خاطيني نعود نعمل شانيل ولا، بصح الغالب غلبتني حاله ceinture. La couleur تاعها elle est juste magnifique، ما قديش نغيزيستيها وشريتها. شو فيها هذه تاع شانيل، mais لا هاد le marron هذا ما صبتوش، ما صبتش، صبت un marron clair. بصح هاد ال marron هنا راه يبان لكم كي ال mauve، mais c'est un marron très foncé، ما تامنوش. فراك تشوفوا la couleur من هنا وزيدوا غمقوها شغل marron chocolat، بزاف شباب البنات، surtout في اللبسه. بها قلت لكم غير ابونيوني في الانستا، خاطر تشوفوني كيفاش نلبس هاد العفايس. Ça y est هذا عجبتني grave شباب. Alors هذا 15 mille، هذا 15 mille، هذا 15 mille، هذا 20 mille، 20 mille. هاد الحانوت يبيعهم بزاف bon prix. هادي 35 mille. هذا حانوت واحد اخر، بصح شو زعما شباب، même la qualité تاعو par rapport هذا شو باينة من الدخلة، شو كيش دابو رخصهم. بصح هذا شوف راكم تشوفوا الجلد، هذا la qualité تاعو بزاف شابون، j'ai adoré. نفوت لكم aussi شريت هذه تاع الرجلين. تعرفوا علاش؟ خاطر كانت عندي حال حجره، مانيش عارفه ولا راكم عاقلين، وريتها لكم، بزاف شابه صاي ومع كبيرة غاية ما تخدمش في اليدين. قعدت لي هذه راها فايت 5 سنين. Alors par le temps راكم شايفين الحجرة تولي رطبه ترطاب، بصح هذه عباكم مش حتى نتوشيها parce que تلعب لي على لحمي هذه. شو سمعوا؟ كنت تسمعوا؟ لعبت لي على لحمي هادي. نقولكم محجره من هنا بزاف، كشو راني عارفه بدي تعاوني parce que vraiment كنت لعبت لي لحمي، بصح كنت شو عامله. هادي مليحة عجبتني كي اشتقت. هادي elle est dure dure زعما علامة تعاونكم في رجليكم. بصح دوك نتستيها ونقول لكم. زدت شريت هذه hors sujet، mais شوفوا البنات ني نوجد للمولود. شحال شباب هذا، c'est en plastique، شوفوا la qualité تاعو، ماشي تقولوا زاج. شو هذا اللي حابة نعمل فيه الحنة. شو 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 grave شباب، non؟ شو عباكو حتى غلقتو قوية جو تبلع vraiment. صح هذا باين بلي بلاستيك، بصح هذا شو ما يبانش والله. لا الي شوفوا والله لا غلقتو، لا خصنا نزير باش نحيها علامة. هذا قلت نعمل فيه الحنة، ما تستغربوش، غير ما تستغربوش. Mais دوك يجي حما، دوك نوريكم انا كيفاش نحط فيه الحنة. دوك نعمل لكم vlog، غير استناوني بالك من مورا هادي. ياه دوك نعمل فيه الحنة، دوك نعمرو، دوك تشوفوا واش يجي شباب. هذا 7000. حنا صبتو اللي يسكنوا في تلمسان درب الصبابط وزيدوا تمشاو دخلوا في درب الصبابط، كاينه زوج حوان تاع الماعن قدام بعضياتهم، واحد راه حطهم برا في الطابله 7000 واللي كبير عليها 13000. انا ما حسيتش كبير عليها شابه، شغل هي le même modèle حتى هي شابه، بصح oh mon Dieu هذيك راها صغيرة تعطي حاله vue بزاف شابه. خاطر راني شغل عندي idée في راسي، راني حابة نغوكرييها، وهذه جاتني très très bien مع la taille تاعها علامة. شو قلت لكم بلي قوية، شو مازال ما حب الغلاء ما خرجش. OK نفوتو. شريت quelques هادو تاع الدخلة، ça y est شريت هادو. ces feutres كيسمو هذا الشكل هذا bloc-notes، هادو تاع الخدمه. نوريكم اللي قلت لكم خصني نتستيهم. تعالوا، هذا وريتكم في la dernière شو الفيديو اللي قبل هذه، وري هضرت لكم، قلت لكم بلي دوك نتستيه ونقول لكم رايي. شوفوا، انا شريت protège-slip اوان، كاين deux types، انا ما كاش على بالي. شوفوا باش ما تغلطوش غلطه تاعي، كاين ال normal وكاين هذا slim، ça y est، كاين ال normal وكاين slim. انا الضربة الاولى شريت protège-slip normal، ما شريتش هذا slim، ça y est، شريت ال normal. Alors je préfère ال normal ولا slim؟ Je préfère ال normal. نحب الاخرين يجوا الى déjà ني وريتكم في des vidéos واحد اخرين، كان تفرجوا les vidéos تاع القدام دوك تشوفوهم. ها يجي والى جهيده بيضة في الخضر عفسه هذه، وهذا شو راه ماجي في ال foncé. شوفوا كيفاش عاملين الداخل، شوف شوف شوفوا شعل slim. Slim معناتها رقيق ب l'anglais. شوف شوف شعل slim، slim بزاف. شو شعل ما فيهم بخا. شو تقول ما راكش عامل. هي مليحه، هي c'est un point positif. على بالكم والله ما تديرونجيكم، ما تحسوا بها. Par contre بزاف رقيقه، بزاف بزاف رقيقه. Je préfère الاخرى، الاخرى خير، ال normal خير. هذه بزاف رقيقه البنات. Je ne crois pas وحده عندها les pertes قويين تحملها، فاي فهمتوني؟ بزاف slim. Genre الا نتينا عندك les pertes خفاف ني معاك، اللي les pertes، شوفوا انا ما عنديش les pertes حتى هما قويين، بصح جاتني رقيقه بزاف، كي شغل ماشي ما تخاف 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 كيسمو تخاف تخرج يخرجوك les pertes ولا يتوشيك slip. انا علاش راني نعملهم؟ باش ما يتوشيوليش les vêtements intérieurs ديالي، راكم فاهمين؟ Donc كي شغل même ما حسيتهاش عريضة كيما الاخرى normal، خاطر هذه تخرج لك زعما لو كانت بوجي ولا slip تاعك يبوجي كتكون لابسه، شتي كي تلبسي la jupe ماشي كيما تجين la jupe، شغل slip تاعك شغل يبوجي، بصح تجين شغل يقبضو في بلاصتو، راكم فاهميني؟ كي تلبس la jupe ولا une robe، هذاك شغل يأدي يزحزح، يأدي يبوجي، alors تحس بدي تأد شغل هادي تبوجي، كي بوجي slip شغل يخرجوا لك les pertes. وانا الجن تاعي من يخرجوا les pertes اصلا يلبسهم باش ما حتى حاجة ما توشيني، راكم فاهمين؟ Donc انا je valide pas هادي، non، نعطيها بالك 4 sur 5، 5 sur 4 sur 10 ولا 5 sur 10، بصح الاخرى 10 sur 10. الاخرى magnifique، la même marque اوان، بصح قلت لكم الاخرى شغل ما جاب باطا بيضة فيها الخضر هيدا. راني عملت لكم فيديو اللي قبل، غير روحوا فيريفيو. وهذه شريتها la dernière fois للبشره الحساسه. هذه كيسمو فريماك، استنى حوست فريماك، استنى حوست على اسمها فاير عواد راهي بانه، مش عارفه يبان لكم هنا. شوفوا هذا فريماك، ça y est. شوفوا les filles، ما فهمتش انا علاش يحبوا ياتاكيو بزاف la marque algérienne، ولا كي شغل تبان لهم بلي la classe كي تمشي تشري صوالح تاع l'étranger وتاع بلادك طيحي بهم. Parce que انا 100% نعاود نشريها. شوفوا انا déjà عملت في راسي نعاود نشريها، كون فاهمين؟ وكان ما عجبتنيش ما نشريش، كون ما عجبتنيش نقد نكذب عليكم، نقد نكذب عليكم، نجيب les vues et tout، بصح والله ما نشريها. بصح راني نحلف لكم بالله que نعاود نشريها. D'ailleurs كي مشيت نشري هادو زوج حوست عليها ما صبتهاش. انا نجيب la peau sensible علامة magnifique، وحتى la peau تاعك ماشي sensible جيب la peau sensible، نتامنوش magnifique. Ça y est، انا كي ما صبتهاش ما شريتش. ما كاين les autres، كاين الزرقاء، كاين الحمراء، كاين هادي. انا حبيتها هادي la peau sensible، ما صبتهاش. شوفوا ما تتقطع ما تتقرد. انا كنت نعمل واحد، كنت نعمل من الفوق لتحت les aisselles تاوعي، magnifique، ما صبتش فيها حتى problème. Alors الناس غير بركاو ما يكذبوا، parce que علاش؟ انا كنت عندي Starpil، انا شريت Starpil، شريت Starpil، Starpil قد هكذا تعمل 30 35 mille. هادي قداش؟ شوفوا قد هكذا، هادي شو قداش؟ 25 mille. انا شريت Starpil حتى هي كتقرد لي. علاش يكذبوا؟ والله لا كانت تقرد تقرد، وحتى هي خطرات كي نجبدها ما تنجبدليش كامل. وهادي parce que شغل غير ما يزيدوش عليها وما ما يديرونجيكمش. انا نقول لكم بدي. كيما هادي كيما Starpil، mais لا مازال ما تستيتها. Si vous voulez نتستيها normal، بصح نقول لكم زعما اللي يحب Petit Prix، والله العلي انا شو ما كنتش نحوس على Petit Prix، بصح انا نشريها. علاش باش نشري حاجة غالية alors رخيصة وراها bon prix؟ فهمتوني؟ Donc voilà، هذه هي la vidéo تاع اليوم. J'espère عجبوكم les achats. صاي باش تعرفوا بالتعيات. J'espère عجبوكم les achats تاع اليوم. الا عندكم اي سؤال ولا اي حاجه، اي استفسار، n'hésitez pas تحطوهم لي في les commentaires. وقبل ما نكملوا la vidéo، ما تنساوش كيما نقول لكم à chaque fois، abonnez la page، j'aime et commentaire. ما تنساوش تابونيوني الانستا ديالي، ونتلاقاو في une nouvelle vidéo. Bye bye.